Salut les frères, j'espère que tout va bien. Alors اليوم غنهضروا على الكوفراج ديفينيسيون لو رول الفونكسيون ولي تيب ديال الكوفراج اللي عندنا. الكوفراج كيف ما كيعرف كلشي هو واحد الحاجه اللي ضروريه في اي شونتيي وفي اي حاجه كدار. ديما في بي تي بي كاين الكوفراج هو من الحوايج الضروريين في الدومين. Alors غنبداو بالديفينيسيون ديالو. الكوفراج est un structure provisoire qui permet de donner un ouvrage en béton armé sa forme définition. الديفينيسيون واضح كلير. الوغ هو واحد القالب مؤقت ياك اللي كيخلي لينا واحد الاوفراج ديال البيطون ارمي يعطينا لا فورم ديفينيتيف يعني الشكل النهائي ديالو. يعني واحد القالب مؤقت اللي كيخلي لينا البيطون يعطينا الشكل النهائي ديالو. مثلا مربع خصو يعطينا داك المربع ديال 20 على 20 خاصو يبقى 20 على 20 ما يديفورماش. Alors, le rôle et fonction, coffrage, quel que soit, doit tenir compte de certaines dispositions constructives et doit répondre à des exigences sur le plan de la qualité et la sécurité. Alors, le coffrage, le rôle ديالو الكوفراج مولي لو بيطون بور لو دوني سا فورم ديفينيتيف يعني كيخلي لنا كيجعل البيطون يعطينا لا فورم الشكل النهائي ديالو دوني دي بيرمانون بروبر ليسيس او اركتيكتير. فالسمعه هادي يعني داك الكوفراج اللي كنديروه باش فاش كنخويو داك البيطون خاصو يعطينا واحد الشكل اللي ملس رطب واركتيكتيري. ملي كتسمع اركتيكتيري يعني تكون عنده واحد الجماليه. اركتيكتير كتعني واحد الحاجه اللي زوينه، هادشي اللي كاين، تعطينا شي حاجه اللي نشوفوها كنرضاو عليها. الفونكسيون ديال الكوفراج سي فونكسيون برينسيبال يعني هادو المهمين ديالو لا ريجيديتي عندي فورمابل يعني الصلابه ديال الكوفراج خاصو يكون مزيان. Alors ça serait doit pouvoir résister la poussée de béton sans se déformer afin de respecter la forme réelle. هذه ذكرناها في الاول يعني ديك الصلابه عندي فورمابل يعني داك البيطون اللي كنخوه ما يديفورماش لينا ما يكبرش لينا الحجم ديالو. ولا مثلا عندنا بوطو ديال 20 على 20 درنا الكوفراج باش نخوي البيطون ما يدفعش لينا داك الكوفراج يوسع زعما يولي مثلا يتزاد 5 سنتيم ولا يتزاد 6 سنتيم خصو يبقى 20 على 20 كيتحمل لينا داك الضغط ديال داك البيطون اللي كنخويو فيه. ستابيليتي الاستقرار. الكوفراج دوا ريستي اون بوزيسيون سون ريسكي سو رونفيرسي يعني الكوفراج كيدار باش نخويو واحد الحاجه كتخلينا داكشي مستقر في بلاصتو يعني شاد بلاصتو ما يتزعزعناش ما يتحركش ما يبعدش على القنت ديالو فين كاين داك البوطو مثلا ولا ديك الدار ولا تهبط شويه ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ لا سيكوريتي الامن. لو كوفراج دوا ريستي اون بوزيسيون سون عفوا لو بوست دو طرافاي اتر اكسيسيبل اي بروتيجي غارد كوربس. هاد لا سيكوريتي بالضبط ما كنعنيوش بها فاش كنذكر في الكوفراج ما كنعنيش باللي راه كنكوفري واحد البوطو باش نحميوه ولا شي حاجه بحال هكا. لا راه كاين واحد الكوفراج كاين انواع ديال الكوفراج راه يقدر غير ديك الشبكه اللي كندورو على الشونتيي ولا ديك المهم كيديروا واحد الكرياج على الشونتيي اللي فين خدامين هذيك براسها على سيكوريتي. l'étanchéité. La jonction entre les différents panneaux doit être soignée pour éviter les pertes de l'étance. انا هاد l'étanchéité اش كنعنيو بها l'étanchéité راه معروف هاد المو هذا. La jonction entre les différents panneaux يعني دوك الخويات اللي كيبقاو لينا بين واحد جوج بانوات جوج مدريات خصنا نحميوهم باش ما يتسربش لينا الماء ديال البيطون ولا شي حاجه حيت الا تسرب الماء بزاف ما بقاش البيطون هذاك يعني يخسر لا ريزيستانس ديالو. هادشي اللي كاين. La simplicité, les conseils, sorte sa fabrication, sa mise en place, son ensemble, même le coffrage, soit le simple et la plus rapide possible afin de réduire les coûts de mise en œuvre. Alors la simplicité هي البساطة. التصميم ديالو كيكون ساهل باش حتى منين نديكوفراو كيكون حتى هو ساهل يعني ساهل نركبو الكوفراج وساهل نحيدوه. كيف ما خصو يكون ساهل باش نكوفراو خصو يكون ساهل حتى فاش بغا نديكوفراو ما نلقاوش فيه مشكلة. هاد لا ديغابيليتي هي الاستدامة تقريبا. هي الدوام ديالو اون فونكسيون دي نومبر دي رومبلي هادي دي رومبلي عقل عليها نومبر دي رومبلي راه هي اون روج اي سوغا دو كونسيبسيون بلي او موان روبيست يعني بداك الكوفراج اللي كنركبو واحد النهار لواحد القالب كنديرو واحد القالب ديال الكوفراج بالمادري مثلا لواحد الفرايات واحد البوطو كنخويو البيطون فاش كنديكوفراو دوك المدريات خاصهم يبقاو يخدموا لينا شحال ماشي نخسروهم كاملين. فاش نركبوا الكوفراج نركبوا بواحد الطريقه اللي زويونه ونعاودو نخدموا بهم مره اخرى بحال هكا. الوغ اناليزي فونكسيون دو كوفراج او ترافير دو سا كونسيبسيون. الوغ هادي مزيانه. الوغ الكوفراج repose toujours sur les mêmes principes يعني هاد الكوفراج هذا دائما عنده نفس المبدا تقريبا.
لو بانو دو كوفراج كيكون ديما عندنا لو بانو دو كوفراج خصو يكون ان سيتير ان طايمون ان سيستيم دو سيراج ان سيكوريتي ادابتي. بانو دو كوفراج مثلا مدرياج ان ساتير تقريبا ان طايمون ان سيستيم دو سيراج. سيستيم دو سيراج هو دوك الحديدات اللي كيكونوا واحد مدور على شكل نصف دائره طويله في الحديده وكنركبوا ليه واحد الحاجه بحال القفل كنقولوا ياك كيتسمى السيراج وصافي. Alors, le panneau de coffrage, c'est la surface provisoire qui est en contact avec le béton. Elle détermine son aspect définitif parlement ordinaire soigné ou architecture. هذا البانو دو كوفراج هو واحد مثلا باغ اكزومبل واحد المدريه الوجه ديالها، حيت ماشي دائما ملي الكوفراج ملي كيبقى يتخدم به بزاف المرات كانوا عارف شنو هو الوجه اللي خاصو يكون اون فاس مع البيطون، الخويه ديال البيطون، باش عطينا واحد البوطون من نحيدو دي كوفراج ونلقاو واحد البيطون اللي ملس. خاصك تعرف دائما بلي راه الوجه ديال الشاب الشونتي ولا ديال المقاول ولا ديال الكونديكتور دو طرافو ولا ديال كروزوف ولا شي حاجه، هو داك ملي كيديكوفري الكوفراج خاصو يلقى دوك عرفتي شنو هما رطبين ملسين، يكون داك الكوفراج احسن حاجه خاصو يشوفو زويون. انا غولي كونستيتيي بار دي بلانشي دو 27 ملم. كاين واحد البلانشي مدريات تقريبا البيسور ديالهم ديال 27 ملم، دي كونتر بلاك طول اون اسي بيسور 5 ملم. هادو تقريبا غير البانو دو كوفراج اللي كنديرو. سون رول اسيغي ناسبيكت لا سيرفاس كونفورم اوكسيجونس، كيخلينا واحد ديك السيرفاس كونفورم ما يخليش يدخلوا لها واحد المواد اللي خارجيه. اسيغي لي طونشيتي او جونكسيون دي بانو، هذا تقريبا باش ما يخرجش لنا الماء ما بين الجناب ديال البانواش اللي كاين. لا ساتير دو كوفراج on distingue sa composition des résisteurs primaires directement en contact le panneau de coffrage. résisteur تقريبا هما المدريات راهي 0.20 ملم، هي تقريبا 20 سنتيم ولا 0.50 سنتيم سوفون لي زيفور دو بيتون روبروندر. هما المدريات اللي كيتلقاو لينا اللي كنكوفريو بهم، مدريات معروفين يعني ديريكتومون كونتاكت لو بانو دو كوفراج، كيكونوا هما كونتاكتي مع البانو دو كوفراج. دي ريزيستور سيكوندير posé perpendiculairement au résisteur primaire, leur espacement varie 0,40 1 mètre. سوفون هذا تقريبا الطول ديالو كيفاش كيكون. هادو غير سيكونديري كنزيدوهم ماشي ضروري. انا غنوريكم مازال لي تيب كوفراج ونشرح لكم كلشي تقريبا. اللي كونستيتيي بار دي بلونجي 27 ملم. هادو تقريبا هما المكونات اللي كيتكونوا منهم شيفرون باسينغ ستركشر ميتاليك شيفرون باسينغ او مادري. هاد الشيفرون باسينغ او مادري المادريات اللي كنهضروا عليهم ستركشر ميتاليك ديال الحديد كيكونوا تقريبا بعض المرات. هادو سون غول ريجيديفيي le panneau de coffrage doit pour résister la poussée de béton, assurer l'indurabilité en fonction de nombre d'emplois. Un étalement de coffrage est constitué du T de poussée pour coffrage de hauteur 1 mètre, espace environ 1,50 jusqu'à 50 bassin de chiffon pour coffrage ou petit hauteur 1 mètre. هادو تقريبا étalement de coffrage غير كيفاش كنحتاجهم كيفاش كيتركبوا. Son rôle permet d'assurer la stabilité de l'ensemble de coffrage, sa position et son réglage verticalement alignement pendant le bétonnage. قبل ما نركبوا واحد الحاجه ضروري خاصنا نحترموا داك فاش نبغيو نركبوا الكوفراج ديالنا كنركبوه بواحد الطريقه اللي لابقه زوينه تقريبا. سيراج كونستيتي تيج فيلتي اي كروي بلاك اسيي سيرجوانت. هذا لي سيرجوانت هما تقريبا دوك اللي قلت لكم قبيله ديال الحديد دايرين كنزيروا بهم الكوفراج. تيج فيلي هما واحد الحديدات اللي كيركبوا. Son rôle de serrage, le serrage permet de contenir les efforts de béton transmis sur l'ensemble des résisteurs secondaires à serrer et une bonne fermeture de coffrage. يعني فاش هادو راكي شوف كاين واحد النوع ديال المغاربه اللي كيحطوا الكفراج مثلا كيكفروا بالمدريات وكيديروا خشب ويطرقوه بالمسمار باش يزير لهم الكفراج. هذه هي الخدمه المتفق عليها اللي كيديروا كاع الناس تقريبا. كاين اللي كيدير بحال السوارت يعني قفل كيتزير حديده من هنا وحديده وكتخشى الحديده كيتزير تقريبا. La sécurité, les accès et la zone de travail, un coffrage doit être sécurisé. C'est constitué de plateformes de travail avec trop d'accès, de garde-corps تقريبا كيكونوا. انا باش نشرح لكم garde-corps حيت garde-corps كنوضحوه بزاف د الحوايج. garde-corps هو واحد الخونه عساس عليك. garde-corps تقريبا كتكون حتى في الدروج في الاسكاليي، دوك اللي كيكونوا خارجين من الجناب بحال طالعين كنبقاو نشدو فيهم فاش كانوا نازلين من الدروج. هذا هو الكارد كور كيحميك باش ما تطيحش من واحد الخنش وكذا. الوغ اللي بغى يقصدو هنا في السيكوريتي
هو داك اللي قلت لك من قبلك، يا اما غرياج داير على الشونتيي باش يحمي لنا من الحوايج اللي خارجين على برا، ولا اي حاجه كتحمي لك شي حاجه راه كتسمى سيكوريتي. حتى الكفراج كذلك فاش كنركبوه البيطون باش نخويو سميتو البيطون ديالنا، راه كيكون حامي لينا داك البلاصه ديال باش ما توسعش ما ديفورماش بزاف د الحوايج. هادي غي سانتيز ميموراسيون. لو كوفراج ان اوفراج بروفيزوار كي بيرمي كي سير دو مول بور لا ميزون فورم دي بيطون فري، بيطون فري. تقريبا هادشي نفس الحوايج اللي غيتي تعاودو. الوغ نجيو لي شيب ديال الكوفراج. الوغ لي كروند فاميل دو كوفراج، il existe trois grandes familles à savoir le coffrage en bois هو الكوفراج ديال الخشب، كوفراج ميتاليك ميتال هو ديال الحديد تقريبا. باش شنو الفرق ما بيناتهم انا غنشرح لكم دابا. الكوفراج ميكس بوا بليس ميتال، الكوفراج ميكس بوا بليس ميتال كيتستعمل بزاف في لي بلونشي. الوغ كتلقى مثلا من التحت كاين كوفراج ديال الخشب وكتلقى مدعمينه بواحد ديال الحديدات بحال العمدان كيتسمى هذاك ميكس. الوغ ماتيريو اون بوا كوفراج تراديسيونيل. كوفراج اون بوا هو داك كنسميوه كوفراج تراديسيونيل يعني تقليدي. لي زافونتاج ديالو فاسيل ا ترافايي اي موديفي سير شونتيي، يعني ساهل في الخدمه ديالو في الشونتيي، نقدروا موديفيو فيه نزيدو فيه نكبروا فيه يعني على حسب الحجم اللي بغينا حنايا. مثلا من داك القالب يخرج لنا 20 على 20 25 على 25 كنتحكموا به كيف ما بغينا. وهذا الشيء نفس الكونفراج نقدروا نتحكموا به بزاف د الحوايج. كونفراج سوف موني بورطابل يعني كيتهز كلشي. لي زانكونفينيون ديالو يعني الحوايج الخايبين فيه. الوغ ميز اون بلاص بلي لونغ لو نومبر دو رومبلي ليميتي دو 10 ا 10 رومبلي ماكسيموم رومبلوا ماكسيموم. الوغ هذا من الحوايج الخايبين في الكوفراج اون بوا هو انه ميمكنش نخدموه بزاف ديال المرات ولا يبقى لنا مدى الحياه. يعني نقدروا نخدموا به ما بين 10 حتى 20 مره وصافي ديك الكوفراج كيرشى بداك الماء وبداك السيمه لانها هي شيميك كيرشى فهمتي. كيبدا يرقاق ويخسر فهمتي الواجهه ديالو كتخسر ما يبقاش خلينا البيطون زويون ملص كلشي. هادشي اللي كاين. كوفراج ميتال تري روبست غان بلو امبورطون. 20 غان بلو رابيديتي دو ميزون بلاص اسبكت لي بياس دي كوفري لا بون كاليتي. الكوفراج الميتاليك من بين اهم لي زافونتاج اللي فيه هو انه فاش كنديكوفريو كيخلي لك اللوج كيخلي لك ملس شنو داك البيطون ملس. تشهاه اقسم بالله تشهاه تاكلو نتا كاع ياك سبحان الله. حيت كاينين شي ناس اللي كيموتوا على السيما وعارفين بحق السيما. الوغ هادشي اللي كاين غابيديت لا ميزون بلاص يعني السرعه ديال التركيب ديالو. يعني الكوفراج نقدروا نهزوه نحطوه على الفرايز ديالنا ندوروه نركبوه بالزربه صافي. هادشي اللي كاين. لي زانكونفينيون ديالو شيغا فابريك. شيغا فابريك يعني غالي باش تركبو حيت غلا من ديال الخشب تقريبا مش كيطلع. بوا بلي امبورطون يعني كاين واحد الوزن ديال واحد الوزن اللي كيقدر يطبق لينا على الدار ولا بزاف د الحوايج ثقيل شويه. الوغ ميكست بوا بليس ميتال يعني الحديد زائد الخشب. ريزيستون اون روبوست سادابت او فورم دو كوفراج رياليزي سير شونتيي. هذا زويون كنصح به انا. لو بو دو كوفراج و اتر رونوفلي ريغوليرمون. تقريبا هادشي اللي كاين. هنا غتشوفوا تيب دوفراج كوفري يعني شنو هما الاوراج اللي كنكوفريو دائما. وغتلقاو حتى شحال المواجهه كنكوفريو فيها. مثلا باغ اكزومبل البوطو كنكوفريو فيه 4 البلايص 4 لي فاس. هاد القنت هذا هاد القنت هذا القنت هذا القنت هذا باش ندوروه. الوغ السومير كذلك 4 البلايص من هنا من هنا ومن هنا ومن هنا. عندك شي واحد يجي يقول لك راه تنكوفريوش من الفوق. لا السومير ما كتكوفريش من الفوق ياك. البوتر تقريبا 5 فاس كتكوفرها من هنا من هنا ومن هاد القنت هذا من هنا ومن هاد القنت هذا من هنا يعني 5 البلايص هنايا. الوغ مير 4 فاس تقريبا. يعني كاينين واحد لي مير اللي كيتكوفراو مثلا مير اون بيطون ارمي ولا فحال هكا شي لعبه ولا مير اون دوبل باغوا هادو كيتكوفراو. الوغ هادشي اللي كاين. بلونشي حتى هي كتكوفرا صافي. هادشي اللي كاين واخا مذاكرينش بلونشي ولكن كتكوفرا ضروري. الوغ ندوزو للمرحله المواليه لو ماتيريال دي كوفراج. Les branches à construire, c'est un coffrage aussi métallique particulièrement adapté au coffrage mais embêtement car l'équipement doit solidarité les panneaux de coffrant. هاد لي بانو ديال الكوفراج هما هادو تقريبا ديال الحديد. هاد لي بانوات هادو كنبغيو مثلا نكوفريو واحد المير كبير بهاد السوتينمون ميغ اون بيطون ارمي ميغ دو الباروا كيديكوفراو بهاد اللعيبات هادو ديال الحديد طوال بانوات كيتسماو. لي برونش مانيبورطابل pour les surfaces de faible hauteur
هادو تقريبا هنا اللي كيكونوا هادو ولا هادو واحد الفيبل لوتور، كيكون واحد لوتور لي ضعيف شويه صغير، كنديكوفريوهم بلي ماني بورطابل. الو دي بوت utilisés également du coffrage de parois traditionnelles d'organisation mise en place. تقريبا هادشي اللي كاين. لي برونش ترافير بوبليك لي برونش ترافير بوبليك سي ديمونسيون بلي فاريي سي coffrage qui sont plutôt utilisés pour les ouvrages d'art. les ouvrages d'art تقريبا هادشي اللي كيتستعمل هنا. هو الماتيريال ديال كوفراج دي بوط، الكوفراج ديال البوط راه باين تقريبا. انا باش ندوي بصفه عامه، سواء كنديكوفريو بواحد المدريات، سواء كنديكوفريو بهذا القالب اللي تيكون واجد هو اصلا كيتحل غير من واحد القنت محجر من هنا، كندورو على الفريج مثلا الا كان بوطو سيركيلير صافي هادشي اللي كاين. ولا كيكون عندنا مربع هنا تيدوي هنا على ميطاليك، هادو كاملين ميطاليك تقريبا. pour la section carrée ou rectangulaire elles peuvent consulter les panneaux assemblés اي دمولان. يعني شي حاجه اللي بيزار واضحه تقريبا. المهم الحاجه الوحيده اللي خصكم تعرفوا راه هو الكوفراج هو واحد القالب مؤقت كيدار باش يخلي لنا البيطون، يعطينا لا فورم ديفينيتيف ديالو، الشكل النهائي ديالو. فاش كنخوي البيطون كنتسناو ينشف، فاش كينشف كنديكوفريو، خاصنا نلقاو داك الشكل اللي باغيين حنايا، مربع دائري كلشي، المهم يكون داكشي مزيان. الوغ هنا لو ماتيريال دو كوفراج دي بوتر لي سون اسيسيونمون utilisés ici pour les portes préfabriquées. هادو تقريبا غير كيوضحوا لك مثلا كل حاجه فين كنستعملوها، فهمتيني، الحوايج اللي كنستعملوهم فيهم بزاف. هادو تقريبا هذا واحد ديال لي بلونش كيكونوا بريفابريكي، كنحطوا واحد الكوفراج من هنايا من التحت كامل اي باش كنكوفريو. الوغ جيسبر تكونوا استفدتوا ولو شويه. انا حاولت نوضح لكم بلي راه الكوفراج هو واحد ستركتشر بروفيزوار كيبيرميت لنا نوفراج اون بيطون ارمي سا فورم ديفينيتيف ياك. وعندنا شنو هما لي فونكسيون ديالو، هو لا ديغابيليتي، لا سامبليسيتي، لا سيكوريتي، بحال هكا فهمتيني. وغادي دواليك لا سيكوريتي، لا ديغابيليتي، لي طونشيتي، كلشي. المهم الكوفراج علاش كنستعملوه وشنو الغول ديالو وشنو الفونكسيون ديالو، هادشي اللي كاين. ما بين الغول ديالو هو المولي لو بيطون بور دوني لا فورم ديفينيتيف، كيخلي لنا البيطون، كيبزز على البيطون، يعطينا واحد لا فورم ديفينيتيف. وخصك تعرف بلي دائما قبل ما تركب اي كوفراج خصك تزيرو مزيان، وكترسم بعدا واحد يعني بالصباغه حمراء ولا بخط احمر، يعني بلاصه اللي باغي ديكوفري. وفاش كتحط الكوفراج خاصك دائما تحترم لونروباج، تحترم كل شيء، ماشي تلصق اي كوفراج على الفرياج، تحترم لونروباج، تحترم اي حاجه وصافي. والكمال على الله. ما تنساش دائما فاش دير كوفراج على واحد الفرياج مثلا ديال البوطون ولا ديال لاضال، حاول دائما ما تنساش دير الفيبرور لانه اهم حاجه تقريبا باش يطلع لك داك، باش ملي تحيد الكوفراج ما تصدمش. دائما حاول تستعمل الفيبرور باش ما تصدمش. انا تنقولها لك، هذه خذها نصيحه من عندي. وجيسبر نكون فتكم ولو شويه. خلي لينا اخي ابوني هنايا ولا اختي ابوني هنايا وشجعونا نعطيو شويه، والله يوفق الجميع ان شاء الله. وبالنسبه كاينين بزاف ديال الناس كيقول لك هاد الدومين هذا ما فيهش خدمه وما فيهش كذا وكذا وكذا. شوف قلب على راسك اخي غتلقى، اقسم بالله. واهم حاجه انك تكون سنطيح.